تعال تعال، لزق بصفة، تعال تعال تعال. عم المخرج قال لزق، ايش فيك انت؟ عم المخرج قال لزق، ايش فيك انت؟ قعدي قعدي، ايش فيها بالون؟ قعدي والله قعدي، والله غير المخرج وصاني بيك. والله قال ابو العباس انا احتياجات بشاربك. والله وانا من هاي الناحية والله يا جماعة التمثيل ايش قد حلو، يخبل والله كله هذا. بس خيرنا الممثلين ما يجيب مرته للمسرح. ليش؟ ليش؟ زوجي اللي يجيبها، اجيبها وتقعد هناك بالي وشوف هاي الاصايل وياي وهي منها تشتغل تيك. والله اول ما نوصل البيت برين قال اهلا وسهلا اهلا وسهلا، هاي شنو؟ كلها برتقال اليوم. اهلا وسهلا اهلا وسهلا. مستر بعت البقرة؟ البقرة؟ قلت بويا دسعوس دسعوس شد عراق.